Monsieur Belkhaziz, vous avez fondé le mouvement des républicains marocains. Sentez-vous une volonté chez nos frères marocains de se débarrasser de la monarchie moyenâgeuse qui le maintient dans un état de soumission permanente à la famille régnante? Je suis un des membres fondateurs du mouvement des républicains marocains. C'est vrai que خوتنا المغاربه باغيين يتبرصوا من هذا النظام الملكي الفاسد. هنا كان اللي هو يعني كاين مغاربه اللي باغيين يتبرصوا منه، وكاين عامل الخوف، لان ما نساوش هذه عقود من الزمن ديال سياسه تزمامارت والسجون السريه والاغتصابات يعني ما غاديش تجي انت وتحاربها في عام عامين. يعني الى نجيو نقولوا غير من 2011 ليومنا هذا راه الناس تحدات شويه حاجز الخوف. يعني ولينا كنسمعوا شعارات في الشارع المغربي اللي في 2011 عمرهم ما تقالوا. مثلا ولينا كنسمعوا شعارات مثل حدك تم المعلم، شعارات ديال هي كلمه واحده الملكيه فاسده، تقادوا لاخوي البلاد. هذا الشيء ما كانش في 2011، وهذا كله جاء من الوعي. لان ما تنسايش الاخت كهينه ان الشعب المغربي راه 56% ديالو راه امي. والجهل، يعني هناك عامل الجهل يعني اللي هو اكثر بكثير من الاميه. يعني دونك هذا هو اللي خلى الامور يعني ما تمشيش بسميتو. يعني ما نوبيش كو هذا الشيء جاي بشويه بشويه، لان هناك غضب شعبي دابا لا في الشمال ولا في الجنوب ولا في واحد العدد من المناطق. والناس بدات كتفهم. انا يوميا كيتصلوا بيا عشرات والمئات، عرفتي راه دي فوا كنهرب من الفيسبوك لان ما كنقدش نجاوب كل الموند، لان وصلت لواحد الدرجه اللي والناس كيجيو عندي كيشجعوني كيقولوا لي سي بيان هذا الشيء مزيان اتسيتيرا اتسيتيرا. لان هادوك لي فيديو اللي في اليوتيوب راه هما اللي فيقوا هاد الناس، وهما اللي خلاوهم انهم يراجعوا ريوسهم ويعرفوا المشكل فينا هو. طبعا مع حتى الاغلاط ديال النظام المغربي لان كل مره كيغلط النظام، ولا كل مره كتخرج شي فضيحه مثل سويس ليكس باناما اتسيتيرا الا وراء كتفيق لينا واحد العدد ديال الناس. دانيال جيت مثلا، الفلوس اللي عطى سميتو هيلاري كلينتون من يعاونها محمد السادس في الحمله الانتخابيه. هذا الشيء كله، هذه المحطات كلها يعني كتساهم في. انا شي بعض المرات كنبدا نقول ان راه النظام المغربي هو براسو كيبدا يخلق جمهوريين. De nombreuses tentatives de changement au Maroc ont échoué depuis les années 60. Qu'est-ce qui retarde l'avènement d'une république démocratique au Maroc? يعني لي تونتاتيف دو شونجمون راه ماشي من 1960، راه من 1908 و افون 1908. يعني ملي كانوا ما يسمى باراضي السيبه وتمردوا قبائل الامازيغ على النظام العلوي، راه من تما ولي تونتاتيف دو شونجمون يعني هما كاينين ديجا. لهذا السبب علاش خلى النظام العلوي انه يلتجئ الى فرنسا ويجيب فرنسا يعني كحمايه في 1908، واضطر انه في 1912 ديكلاريو الاستعمار باش يحميوا المصالح لا ديال العلويين. هذا هو اللي خلى يعني الاستمراريه ديال النظام يبقى اليوم عندنا حنا في المغرب. اوترومون راه كان شحال هذه يعني جدودنا يعني الامازيغ راه كانوا غادي يحيدوا او 1908 وماشي كاع او 1960 بيان سور. وجاو محطات اخرى فهمتيني من موراها، جاو انقلابات في السبعين، جاو دي طونطاتيف عاوتاني ديال 81 84. اشاك فوا يعني المغرب عمره ما عرف يعني واحد يعني كان دائما هناك يعني مره كيكونوا دي طونطاتيف دو يعني باش الشعب المغربي يتحرر. ولكن ما تنساش بان دائما المخزن والقمع والجهل والسياسه اللي غادي بها يعني ديال التجهيل هي اللي خلات الناس ما عرفاش يعني المشكل. وداك التخويف الرعب اللي كيبقى يخوفهم بان الا مشى النظام غادي تنوض الحرب الاهليه وغادي تنوض يعني. دونك هذا هو اللي كيخلي الناس
يعني كيقول لك اللهم يبقى هذا النظام ولا نولي ندخلوا في شي حرب اهليه بحال سوريا او بحال يعني وهذا الشيء، هذه المسائل كيلعب عليها النظام بزاف حتى في يعني وسائل الاعلام ديالو. راه دائما يعني كيبين لهم بان الا مشى النظام راه غادي نوليو بحال سوريا، وغادي نوليو شي كيقتل في شي، وغادي يولي وهذا حتى عبر المساجد، يعني الجوامع وداك الشيء الفقهاء سميتو حتى هما راه خدامين في هذا لو تروك هذا. مي نونبيش مالغري تو سا الشعب بدا كيوعى وبدا كيعرف يعني المشكل انه راه ما عمرو ما غادي يعيش بشي ديمقراطيه الا ما حيدش عليه هذا النظام. دابا السؤال اللي كيتطرح هنا وهو ما هو ثمن الحريه؟ يعني والسؤال اللي يمكن لنا نطرحه وهو واش المغاربه مستعدين انهم يضحيوا من اجل هذه الحريه؟ بوغ لو مومون يعني راه ايزيساي دو فيغ، فهمتيني؟ ما نقدرش نقول لك ان راه ما كيديروا حتى شي حاجه، لان كاين واحد الفئه اللي خدامه على ارض الواقع، وفيها ناس اللي على برا المغرب وفي الناس اللي داخل المغرب. مي نوبيش خاص هذا لو موفمون مازال يزيد يكبر، مازال يزيد يتوسع باش تولي عنده واحد الشعبيه اكثر ويضمنوا معاه ناس اكثر واكثر، وواحد النهار بيان سور حتى ولا بد هذا الشعب غادي ينوض لان ما غاديش يمكن لينا نستمروا مع هذا النظام هذا. رحنا في يعني في حتى الا شفتي يعني يعني التقارير اللي كتخرج، المغرب دائما في التعليم ديالو متاخر، في الصحه متاخر، التنميه البشريه، الديفلوبمون هيومان زعما اكسترا. رحنا دائما يعني في المراتب اللي يحشم الانسان يقول انه مغربي. وهذا الشيء بداو الناس كيفهموا ان الخلل انه في النظام المغربي وليس في الشعب، لان الشعب هو ما هو الا انعكاس لسياسه النظام، ما يمارس عليه، التعليم اللي ماشي في المستوى، التطبيب اللي ماشي في المستوى والى اخره. وهذا الشيء راه كان مقصود حتى من عند العلويين باش يبقى بنادم دائما. حنا عندنا واحد المثل كيقول لك يعني السياسه تجوع كلب كيتبعك، خاصهم هما كيجوعوا الانسان باش كيبقى يلاه ملهي مع قوته اليومي، وما يجي فين يجي يلضف حاله للدار حتى كيجي يعني عيان ما عنده فين يهز الراس صافي، وانسي دو سويت انسي دو سويت. Plusieurs livres ont été écrits qui dénoncent la mainmise totale du roi et sa famille sur les richesses du Maroc. Pourquoi le peuple marocain accepte-t-il une telle spoliation de ce qui lui revient de droit selon vous? لو بروبليم اختي كاينه ان هنا في المغرب راه عندنا 56% ديال الشعب امي، ما كيعرفش يقرا، ما كيعرفش يكتب حتى الاسم ديالو. 56% راه سي بلوس كو لا موتي دو بوبل ماروكان. هذا زيد عليها عامل الجهل، هذه من جهه. من جهه اخرى ان هذوك الكتوبه ممنوعين في المغرب بتاتا. دونك كيفاش غادي يحصل عليهم الانسان في المغرب باش يعرف ويقرا هاد المصيبه اللي عندنا حنا ديال العلويين؟ خاصو الانترنت يعني العدد ديال الناس اللي كتستخدم الانترنت في المغرب كله هي با بلوس كو 5 مليون ادمي حتى ل 6 مليون سور 40 مليون دو ماروكان. راه سي ريان 5 6 مليون، وهذيك 5 6 مليون راه ما فيهاش يعني راه فيها دي سوسيتي اللي فهمتي اللي كيخدموا بالانترنت، فيها دي سيبر، فيها دي جون كي فهمتي كي يوتيليز انترنت ولكن pour d'autres trucs, pour voir des films, pour travailler, pour فهمتي. راه قليل هذيك الفئه اللي كتجي للانترنت وكتقلب على السياسه في الانترنت وتقلب على الاخبار مثلا وتقرا لي ليفر وتقرا بحال لو غوا بريداتور، بحال واحد العدد كثير ديال لي ليفر اللي هما تري امبورطون. راه ممنوعين عندنا حنا في المغرب. الا لقاو عندك راه تمشي للحبس، ما فيهاش، راه يخبروك. الوغ اوتوماتيكمون الناس اللي يحصلوا عليه في المغرب راه غير واحد الفئه صغيره اللي حصلت في سميتو. ولهذا انا كنضطر دي فوا ندير دي فيديو باش نشرح داك الشيء، لان المغاربه مي فيديو كيقدروا يوصلوا بواحد الطريقه اسرع بكثير كسوا للناس اللي في الانترنت
ولا كاينين الناس في المغرب اللي كياخذوهم من الانترنت وكيغرافيوهم في دي سي دي في سي دي وكيبيعوهم، ومني كيبيعوهم يعني كوم سو فورم دو في سي دي دي في دي. بهذيك الطريقه كيشوفوني انا الناس اللي هما ما عندهمش اكسي على انترنت ولا ما عندهمش الانترنت في ديورهم، وبهذه الطريقه حنا كننشروا الوعي في وسط يعني الاوساط ديال الشعب المغربي، ولا سيما هذيك الطبقه الكادحه اللي ما عندهاش القوه الشرائيه وما عندهاش يعني باش الانترنت وما عندهاش باش تكون سميتو. دونك هذا هو اللي خلى المغاربه ما عارفين والو على بلادهم. غير الذهب اللي هذه اكثر من 20 سنه مثلا، وهو كتخرجوا مناجم ولا دوك لي ريشيس اللي عند مناجم، راه كتقولها المغربي كيبقى حل فمو ما كيتيقش، كيقول لك فين شفتي هذا الشيء، عطيني دي بروف. انا ديغنيغمون ما عرفت واش كتشوفوا ما فيديو داك الشيء، راني فرشت لهم يعني مناجم ديال اللي هي تابعه للاونا اسيني، و يعني الذهب اللي كيمشي يعني بالاطنان، كيمشي ماشي الذهب، كاين واحد لو كوبالت، كاين لو كويفر، لو زنك، يعني راه كاين بزاف ديال لي ميتو وديال حتى ديال دي بيير بريسيوز، فهمتي لي زيمرود ولي هادو راه كلهم كيشفروهم هما، والشعب المغربي ما عارفش بانه لانه هما كيقول لك حنا دوله فقيره. هذا هو اللي مروج النظام المغربي في اوساط الشعب المغربي، اننا حنا دوله فقيره. الوغ كتب علينا الله الفقر، خصنا الصبر. هذا الشيء هو النظام المغربي دائما كيكذب على الشعب المغربي، لانه ما يقدرش يقول لي حتى الحقيقه، لان الا قال لي الحقيقه صافي غادي هو الاول غادي يجري عليه، صافي سي فيلم غادي يسالي لو فيلم الا قال الحقيقه للشعب المغربي. Le Makhzen s'appuie sur la France qu'il entretient et lui assure sa prospérité et la pérennité de la famille alawite à la tête du trône. Comment expliquez-vous cette collusion entre l'Élysée et le palais? Le Makhzen s'appuie sur la France. Bien sûr راه كاين لاكور اكس ليبن، ما تنساوش اننا خصنا نرجعوا حتى تاريخيا، راه من الحمايه اللي هضرنا عليها قبيله في 1908. يعني لاكور اللي دار في 56 ديال اكس ليبن راه تبنى على لي بروميي زاكور ديال 1908 1912 1921 28 30 جو بونس 56. يعني لان لاكور هو فرنسا هي غادي تبقى كتحفظ، هي الراعي للنظام العلوي، بالمقابل بيان سور راه مصالح ديالها، وهذا هو السبب علاش محمد السادس كيمشي وكيخلص توت لا كلاس بوليتيك دو لا دروات على غوش و لا كلاس ميدياتيك اون فرانس، راه شاكون كيدي ليهم الزبابل ديال الفلوس من عندنا. وفرنسا بيان سور يعني كاع دوك الثروات كيف هضرنا مثل الفوسفات ولا مناجم ولا كلشي كتصرف فيه فرنسا، لان هذا هو لاكور اللي داروا جدود العلويين باش يبقاو محافظين على العرش ديالهم. ولكن انا جو سوي سيغ سيغتان ان نهار اللي الشعب المغربي غادي يخرج ويخرج من اجل اسقاط هذا النظام العلوي، فرنسا هي اول واحد غادي تلقى ليه مخرج، لان بكل بساطه فرنسا ما غاديش يتسامح في ماشي حبا فينا، ولكن في مصالح فرنسا ما غاديش غادا تقدر تضحي بالملكيه وما تضحيش بمصالحها. مثلا داك السيناريو اللي شفنا ديال سوريا عمره ما غادي يكون في المغرب، لان فرنسا ما غاديش تسمح للنظام الملكي، غادي يكون شي شويه ديال العصا بيان سور، مي ما غنوصلوش حنا لداك الشيء اللي شفنا سوريا ايتترا. علاش؟ لان كيف كتعرفوا المغرب عنده واحد الموقع استراتيجي مهم في شمال افريقيا، الحدود البوابه مع اوروبا، علاقات يعني مصالح ديال واحد العدد من الدول، فرنسا، اسبانيا، بما في ذلك حتى الجزائر والبايب الغاز البايب لي دايز ايتترا، راه ماشي في مصلحتهم ان نطلب الحرب الاهليه في المغرب،
لانه الا ناضت الحرب الاهليه وناضت الفوضى وناض داكشي ديال سوريا، راه ميم لوروب يعني غادي تقاص. ما تنساوش بان فرنسا راه فيها عدد كبير من المهاجرين المسلمين اللي كيعيشوا تما واللي هما دي مغربا، يعني توانسه جزائريه مغاربه ايتترا. يعني الا مشات ناض الدق في المغرب راه فرنسا غينوض فيها الدق حتى هي، راه ساسخي كاتاستروف يعني. دونك فرنسا راه غير تشوف حداد تشوف بان الشعب المغربي خرج وما غاديش يرجع ثقي بيا بان هي الاولى غادي تلقى ليه واحد المخرج. و ils sont déjà en train de préparer une monarchie comme plan B، يعني لا مونارشي parlementaire مع مولاهم هشام etc etc. Mais nous on va pas accepter لان nous on veut plus de monarchie, on veut فهمتيني un régime démocratique, une république démocratique laïque bien sûr, avec la séparation de ce qui est religieux, ce qui est politique. Les citoyens d'Al-Hoceïma ne décolèrent pas et les manifestations y sont quotidiennes. D'autres régions du Maroc sont-elles aussi en ébullition ou ce soulèvement ne concerne-t-il que le Rif? Alors les citoyens الحسيمة بالنسبة المغرب فيه مناطق كثيرة اللي هناك فيها غضب شعبي، لا سيما يعني نقدر نقول لك النواحي ديال الأسفي، الجنوب حتى هو، الصحراء ديجا ما نهضروش عليها، الحسيمة والصحراء الشرقية. يعني هادو كلهم المناطق اللي فيها غضب شعبي، بما في ذلك حتى المدن والعاصمة الرباط. يعني وقريبا ما غادي نشوف واحد الغليان شعبي، لان هما كيتسناو هاد الصيف باش يدخلوا لي زيميغري، وغادي ديك الساعه غادي يكونوا باغيين يديروا حتى مسيرات اللي غادي تبقى، يعني غادي يزيدوا يكثروا من النضال. ومادام ان حتى النظام لا يستجيب للمطالب الشعبيه، لان هي مطالب خبزيه، مثلا في الريف كيطالبوا مطالب اللي هي عادله. شنو باغيين هاد الناس؟ باغيين اليونيفرسيتي، باغيين سبيطار، باغيين يعني تحقيق في داك اللي قتل محسن فكري، باغيين الامازيغيه، يعني واحد المعهد الامازيغيه ان تعطاها مكانتها ك يعني ثقافه، فهمتيني، ولغه. يعني هادشي سي ميم انا جو كومبخون با واش هاد المخزن الي اوسي ستوبيد، يعني باش ما يلبيش لهم هاد المطالب اللي هي والو، العكس المطالب ديالنا حنا اللي هي مطالب سياسيه اللي كنطالبوا فيها المحاسبه الملك ومحاسبه يعني سميتو. يعني دونك حتى هاد المطالب البسيطه هو راه عمرهم غادي يستجب ليها، وغادي يصعدوا اوتوماتيكمون، لا هما ولا في المناطق الداخل ولا يعني. انا كنشوف بان هذه الملكيه هي راه وصلت لافان ديالها، هي مساله ديال الوقت سيتو، وان النظام راه سقط راسو بيديه مادام انه لم يلبي حتى ابسط متطلبات الحياه الانسان. نتوما كتشوفوا الملك ديال المغرب شنو ولا مكملها، مادام ان هناك ما كاينش انجازات، ما كاين والو، عطيه للسفر، كيهرب في الثروات ديال المغاربه، كيمشي انفيستي في لي بيي افريكان، فلوسنا فلوس الشعب المغربي، وكيكذب عليهم بالسلفيات. نهار كامل هو يتصور مع عباد الله، وفهمتيني، باش يبينوا ها هو زعما راه محبوب، ها هو بوبولار، ملك الفقراء، ودي هذا راه كله الكذوب، غير باش كيتفل يضحكوا على الناس بانه يعني ديك الطبقه المستحمره كيف باش كيضحكوا على من الناس. راه ما بقاتش ولات فاهمه بانه هو الشفار، هو اللي كيشفرنا، لا هو ولا المافيا اللي داير، لان حنا ما عندناش دوله المؤسسات. لان لما المؤسسات كتحول وكتولي في خدمه يعني الديكتاتوريه، يعني اوتوماتيكمون كتدخل يعني فيما يسمى بدوله المافيا، ولو باغان ديالها هو محمد السادس. Pourquoi le Rif spécialement? Qu'est-ce qui fait s'insurger les habitants de cette région plus que d'autres? اوكي، السؤال ديال بوركوا لو ريف سبيسيالمون، ما تنسيش بان الريف، منطقه الريف يعني حتى تاريخيا يعني راه كانت تما في واحد التاريخ ما يسمى بعبد الكريم الخطابي وجمهوريه الريف،
ناس اللي ما بغاوش الاستعمار ويعني النظام المغربي ولا فرنسا ولا اسبانيا كانت دارت فيهم اباده جماعيه يعني بالغازات السامه. فيعني هناك يعني احداث تاريخيه اللي حتى من مور ما شدينا داك الاستقلال الشكلي في 56 يعني راه عمر النظام المغربي ما دار لهم حتى شي حاجه، يعني وكانهم مهمشين، وكانهم كيدفعهم بالعاني يخلصوا ثمن. يعني علاش ils se sont révoltés contre la France contre l'Espagne في واحد التاريخ. دونك هاد العوامل التاريخيه هي اللي خلات ما كاينش الحسن الثاني كان كيسميهم بالاوباش، يعني لي زاباش الاوباش، وهما اشاك فوا كيخرجوا يطالبوا بحقوقهم يعني كي كتشوفي دابا الا والنظام المغربي ما كيستجبش لهم. وعوامل تاريخيه كيف قلت لك هي اللي خلات ان يكون هذا الحقد يعني ما بين النظام المغربي والشمال، منطقه الشمال، لان منطقه الشمال بيان سور كانت هي اخر منطقه اللي استعمرت في المغرب. علاش؟ لان لا لوت والمقاومه لا ريزيستونس اللي داروا كونتر لا فرانس ولا كونتر يعني لاسبان. وراكم كتعرفوا تاريخ يعني الريف راه ماشي ما خافي على حتى شي واحد، يعني ما يسمى بحرب العصابات اللي مولاها اللي اخترعها اصلا هو عبد الكريم الخطابي. وهذا هو اللي خلى يعني حتى كيف قلت لك عمرهم ما بغاو يبنيو لهم، يعني حتى ملي شدينا الاستقلال راه ما كيبغيو يبنيو لهم لا مدارس لا كيبنيو لهم حتى شي حاجه في المنطقه، مخلينهم كومسا لا هما لا الصحراء الشرقيه. علاش؟ لان يعني هكذا باش كينتقموا منهم العلويين بهذا لافاسون. دونك الناس اللي هما تما وداك البنايات اللي هي تما راه الناس اللي خرجوا لبرا وخدموا وهما اللي هازين عائلاتهم. اما النظام المغربي ما كيخسرش عليهم الفلوس بتاتا، بالعكس هو الى صاب ما يسرق لهم راه غادي يسرقوا ويديه لهم. Une réunion de la diaspora du RIF en Europe est prévue le 21 mai à Madrid pour la déclaration de la création de la République du RIF et la mise en place d'un gouvernement provisoire. Existe-t-il un risque de partition du Maroc selon vous? Une réunion le 21 mai انا جو بونس كانت كتهضري على ما يسمى بحركه 18 سبتمبر اللي هي حركه انفصاليه تطالب بانفصال الريف بتاتا. ولكن هذه الحركه ما عندهاش يعني الناس اللي متبعينها بزاف. رياف ابريوسوم راه ما باغيش الانفصال، راه هذه الحركه هذه راه فيها واحد التيار اللي هو قليل وضعيف كيبغي حتى هو يلقى راسو مع هذا الحراك ويغتنم الفرصه انه فين يجلب ليه ناس ويجلب ليه. ما نوباش الناس ما متعاطفاش معاه بزاف، لان المغاربه ديال الريف هما ما باغينش الانفصال. يعني 90% 95% ديال الريافه او بلوس كو 95% 15% هما ضد الانفصال. يعني هما باغين وحتى المطالب ديالهم هما مطالب اللي هي خبزيه ما فيهاش كاع مطالب سياسيه. يعني الى نجيو نشوفوا اليوم الحراك في الريف راه هو يعني مطالب يعني باغيين سبيطار، باغيين سميتو نحسنوا الوضعيه ديالهم فهمتي. ولكن نوباش ان هاد المطالب الخبزيه مادام ان ما كيستجبش ليها النظام الا وراه غادي تولي من بعد مطالب اخرى ومطالب سياسيه، لانهم غادي يصعدوا. وكثيرا ما دابا راه المنطقه كلها معسكره في الريف، لان حط لهم النظام تما العسكر وحط لهم السيمي والبوليس وقوات القمع على الانواع والاشكال، لان تحسبا للدخول يعني في مواجهه معهم. لان فايت طراو يعني دي زيبيزود صغار ديال المواجهات اللي كانت خفيفه وكيعرفهم الا مشى حتى ناضوا ليه يعني راه غادي ينوضوا نوضه خايبه المغرب. ولكن هما اغلبيتهم 95% ما باغينش الانفصال، بالعكس هما باغيين يعني يبقاو في المغاربه وراهم مغاربه وكيطالبوا بحقوق ديالهم. دونك Sentez-vous une adhésion de vos concitoyens à votre projet d'instauration d'une république ou sont-ils réellement attachés à leur roi comme le pérore la propagande du Marzen?
نو الاخت كهينه يكذب عليك الكاذب اللي يقول لك ان الناس باقا يعني اتاشي للمخزن. بالعكس احنا يوميا كيجيونا بالعشرات بالمئات، يعني الناس كيحيوني باغيين كل واحد كيفاش كيبغيو انهم يعني يلتحقوا بنا، فهمتيني، وكيلتحقوا بنا ماشي هير سميتو المخزن. بيان سور دائما هو كيبين يعني لان عنده المخابرات ديالو كيحاول يلعب على ديك الحرب النفسيه ان راه دائما ملك الفقراء وراه شعبي وراه فهمتيني كيتصور مع الناس، مي سني كو دو لا بروباغوند. اما على ارض الواقع الناس المشكل اللي باقي عندها اليوم وهو حاجز الخوف، يعني وتا هذا غادي يتحداوه في واحد الوقت، يعني ملي غادي يحسوا بريوسهم بان الجمهوريين بداو كيكثروا وبداو كيكبروا وبداو كيتقواو، يعني الا في داخل المغرب ولا خارج المغرب، الا هو سافا لور دوني اون سيكوريتي. لان ما ننساوش بان كان واحد الاستطلاع ديال الراي اللي كانت دارته واحد الجريده يعني في واحد لو سيت، راه لو ريزولطا اللي كان عطاه 47% دي ماروكان فول اون ريبوبليك كونتر يعني 17% ولا 15% اللي باغيين الخلافه، كونتر 8% اللي باغيين الملكيه تبقى كيف هي، كونتر تقريبا شي 28% اللي باغيين اون مونارشي بارلمونتير. دونك لي ريبوبليكان في هذاك لو سيت راه يعني تعطى، وهذاك لو سيت حنا كاع ما انتخبنا فيه، يعني كاع ما انا نسقت ليه الاخبار، حتى هذا الاخبار بشحال هذا ما يجيبوهش ليا شي دراري قالوا لي ها انت راه شوف راه دار واحد الاستطلاع الراي. يعني هنا كتبين لك بان الفكره ديال الجمهوريه حنا اجتهدنا من 2011 ليومنا هذا باش ندخلوها للعقل ديال المغاربه، يعني اترافيغ لي فيديو اللي كنديرو، اترافيغ لي سي دي لي في سي دي اللي كيتباعوا. كاين كاع دي فوا كنا حنا نتصاوبنا دي فيلم وصيفطناهم للمغرب، فرقناهم منشورات. عندنا في مدن المغربيه واحد العدد من الناس اللي كتخدم على ارض الواقع وكتنشر في الفكر الجمهوري تتلاقى مع الناس وكتهضر معاها اون ديريكت، الناس اللي كيثيقوا فيهم الاصدقاء ديالهم، فهمتيني، وكيقوموا بخرجات. يعني راه كتلقايهم داخلين مع المعطلين، داخلين مع حركه 20 فبراير، داخلين مع الاساتذه، داخلين مع ما كيقولوش بان احنا جمهوريين بيان سور، لان الا خرجوا باسم الجمهوريين غادي يخبرهم النظام كيف دار لواحد العدد كثير ديال الناس اللي لا زالت في السجون. عندنا السجناء في المغرب، فهمتيني، ولكن راه كاين عدد مهم اللي كيحاول يخرج في جميع الخرجات اللي كيديروا بما في ذلك حتى الفراشه، يعني فهمتيني، راه حتى هما فيهم وكيوعيو في دوك الناس باش يعني راه الحل هو لا ريبوبليك، خاصنا نسقطوا هذا النظام ايتترا. دونك سي ني كون كيستيون دو طون. Monsieur Belkacem, je vous remercie infiniment pour votre disponibilité. نتمنى نكون جاوبتك الاخت كهيله على الاسئله ديالك، وشكرا.